هذا الملعب ديال التنس هنايا، الشجرة قداش نية تبارك الله هنايا، مازال الشجر هنايا كبير. صراحة هنا واحد الكسه والله الا ما دايراش بالله، ديما هذه بلاصتي المفضلة. السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ هانيين لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد الان طنجه، كما كتشوفوا كنا في البلاد، طلعنا لطنجه ان شاء الله يا ربي. دابا ماشي واحد الخرجه هنايا حيت الكامبو، خليكم معنا في هذا الفيديو. تبارك الله كما كتشوفوا الحرارة، العصر ازنف تبارك الله، كما كتشوفوا ماشيين وحنا كنرتاحوا في الظل. حنا دابا دار الصحافة، هذا هو غير البحر ما شاء الله. حنا دابا في الشارع العام الكبير اللي حدا en face مع دار الصحافة. هي هانتوما اخوتي، ها الشكل النهائي ديال ملعب ابن بطوطة. ابن بطوطة انتوما الشكل ديالو، انتهاو مع هاد الفولاد، مع التغطية ديال الفولاد انتهاو منا. مازال لهم دابا غير تغطيه وحده، التغليف الاخير هو التغليف ديال الالومنيوم. بداو مع الاتجاه هادية، ولكن مازال يلاه غيقولوا بسم الله. دابا التجهيزات ديالو يا سلام، صراحة طلع فيها واحد الديكور ما شاء الله. اما الخضوره هنا ما نعاود لكمش اخوتي، دايرة بالملعب، جميع الطرف هذا الملعب، يعني المنطقة القرية الرياضية كاملة دايرة بهاد الزروقه والشجار. هذا هو الشكل النهائي ديالو، مازال عفوا التغليف ديالو النهائي. انتما نقرب لكم شوية، انتما كي تشوفوا يعني كلشي تقريبا منتهي. دابا العيد يعني مازال ما جاوش ديك العمال وديك الشيء، يعني دابا مازال فيها الخدمة غير شوية من الداخل. ما نساوش واحد الحاجة، خليونا واحد ال like للفيديو، جزاكم بخير. like. اخوانا نقربكم شي شوية من الملعب. ملعب صراحة اكثر من رائع، واعر بزاف صراحة. هاي طلعت فيها واحد الفصاله، واحد الهندسة صراحة ما دايراش، واعرة بزاف والله العظيم. صراحة دابا كيغلفوا بديك الغلاف الخارجي ديال الالومنيوم من الفوق على هذا الحديد، صراحة يجي واعر بزاف. انا نرجع لكم الليل، كاينه واحد الضربة تما نوريكم كيفاش يجي. هذا من البيبان ديالو، من هنا دخلت انايا تفرجت انايا في الموندياليتو. نعم الباب رقم 8 هي هادي. كنلكم شي دوره مع هنايا، عرفتي تبارك الله اللوطه قداش نيه هنايا، تيساع ملعب كبير بزاف. هذا هما البيبان ديالو، هذا من هنا كيدخلوا ديال رقم 1 2 3 4 5 و8، من هنايا كيدخلوا. كاين البيبان عم هاد الجهة هادي صراحة اكثر من واعر. باقي هنايا الحدايد، هنايا كانت لعبه ديك النهار الاتحاد. كتشوفوا الملعب كيفاش داير مع الجهة هادي، الشجر حتى هو ما شاء الله كبير، كيعمل الضال اتساع كاين غير هو. وكنسمع الداخل ديالو الصداع، يعني كاين العمال الداخل ديالو. شوف غير الدروج هذا ما عرفتي قداش بحال تيم ديال الجماهير كيتدخلوا ويخرجوا. الاضاءة جديد، كلشي جديد صراحة. مع هاد الموندياليتو كانت التجديد فيه، جدو فيه بزاف الحوايج. ديكور هنايا. هنا من الجهة السفليه دابا الملعب كاين شوية د الريح، سمحوا لنا على هاد الريح. ما شاء الله لا ديكور هنايا ولا برودة هنايا، هاد الشجر كيعطي البرودة والله. هذا الملعب ديال التنس هنايا ما شاء الله. شوف القرية قداش نيه. دابا التصوير ما كيجيبهاش كاملة مازال. هذا هو الملعب من هنايا هاكي كيفاش كيبان. جالسين في الظل هنايا. شوف الشجرة قداش نيه تبارك الله هنايا، مازال الشجر هنايا كبير. شوف الملعب كامل مدوار مغلف بهذا الحديد كما قلت لكم، مازال له غير ديك الالومنيوم ومازال الخدامة شفتو خارجين منه العمال. صراحة انا واحد القصة والله الا ما دايراش بالله، ديما هذه بلاصتي المفضلة صراحة. voilà كيجيو الناس هنايا. دابا مع العيد باقي بنادم خفيف ما كيجيش بزاف، ما طنجه باقا خاوية شوية دابا. هاي تا الاخوان غيكون هذا هو الشكل النهائي ديالو، هو هذا ال inox ولا الالومنيوم، كيبان بحال الالومنيوم ماشي بحال ال inox. هذا هو اللي غيمشي به الشكل النهائي ديالو ديال الملعب. الصراحة غيجي واعر بزاف، ما غيتغطى كامل. اما بداو له من هنا واحد شوية وقف، لكن كاين الكاميونات يطلعوا به. المهم كاين العمال وكاين داكشي. المهم نتمنوا ان شاء الله يتكمل هاد العام هذا يكملوه، وكيلعبوا فيه المنتخب ديال اقل من 23 سنة. عاملين هنا الاشهار ديالهم. الصراحة الملعب في المستوى والله. اقل من 23 سنة لعبوا فيه شي ماتش يمكن هنايا، حيت معلق الاشهار ديالو ها هما هنايا، ها هو هنا هدا ال poteau معلقين هنايا، معلقين ما علقوش بزاف ديال الاعلانات ديالهم هنايا. قيمة هاد الدخلة هادي الكبيرة معلقين شي اعلانات ديالهم هنايا. عرفتي شحال الماتشات اللي غيلعبوا فيها هنايا المنتخب الوطني ديال اقل من 23 سنة.